أنا والدة أحمد جابر، عندي 36 سنة. بلدنا الحقيقية يعني هي بلدنا مصر أيوة، بس احنا بلدنا بني سويف. أنا والدة أحمد جابر، احتكر في ثورة 25 يناير وخد 5 سنين، وربنا أكرمني 5 سنين حكم عسكر. بس هو كان على حكم على أيام مبارك برضو، لأن هو اتحكم عليه قبل مبارك ما يتنحى. فمن فضل الله إني ربنا أكرمني وطلع من ال5 سنين دي براءة برضو. و احمد جابر ده كل حياتي برضو، حتى هو ما كانش بيزعلني ابدا، بس بعد ما خدوه الجيش وضربوه وبهدلوه عصبوه وخلوه، والداخليه مباحث الداخليه ضربته في السجن وكده، عصبوه. وان كان حصل له حاجه ولا نفسيته تعبانه زعلني بعد ما طلع، بس انا مش زعلانه منه برضو، عشان هو ابني، وعشان انا عارفاه قبل الثوره ما كانش فيه حاجه وحشه، وبعد الثوره مش هيبقى فيه حاجه وحشه، بس هي دي فتره وهتعدي اللي حصل دوت. قبل الثورة كنت بشوف بيتي وولادي، أساعد ولادي وجوزي في الشغل كده، نشوف بيتي يعني قايمة ببيتي وولادي. ما كنتش مالناش دعوة بالسياسة خالص، ولا كان لنا شغل بحاجة خالص نهائيا، في مصالحنا وأكل عيشنا. لأن احنا لو قعدنا يوم لأن جوزي مش موظف حكومة، لو قعدنا يوم ما كناش بنلقى نضيع. الجمعة ديت اللي هي قالوا جمعة الغضب، أنا ما كنتش أعرف، قالوا جمعة الغضب، لقيت التليفون قطع حرارة، فبقول للبنت معايا ولد صغير، قلت بوظ التليفون. قالوا لي ابني احمد دوت، قال لي لا ده تليفوني انا التاني فصل، ده الشبكه. كان عندي عمام ولادي جايين يشوفوا ابوهم، لقوا التليفونات بتاعتهم برضو، قالوا ده الشبكه. فز سيلفي قال لي ده النهارده في جمعه غضب، اللي هو عم ولادي. اول مره انزل ميدان التحرير وادور على احمد كان يوم السبت، يوم 5/2، وكانت الناس مخوفاني وقالوا لي هيمسكوكم هيقعدوكم بالعافيه، ولا هيمشي هيموتوه وكده. برضو نزلنا. ربنا قلم عليا، طب اقعد احط ايدي على خدي واقعد اعيط ابني؟ طب ما العياط مش هيطلع ابني. وبقت حالتي وحشه، والبيت اتبهدل والعيال اتبهدلوا. معايا بنت عندها 6 شهور ساعه اخوها متاخد، وولد عنده 2 سنين، واخواته اتبهدلوا كلهم، خلاص اتبهدلنا، ما بقاش فيه ولا عارفين ننتبه لحاجه. وجده مريض في البيت وكنت براعيه، ما بقاش قادره انتبه لحاجه خالص، وانا اساسا مريضه بالكبد. طب انا فضلت كده، طب انا هموت. ربنا ألهم عليا ان انا اروح فين، اروح السنترال بتاع الجيزه. رحت بحت شكوى للمشير طنطاوي، وشكوى للسيد عادل مرسي مدير هيئه القضاء العسكري، اللي هو النائب العام عطاني اسمه ده. ورحت مقدمه بحت لهم شكوى هما الاثنين زي بعضيها، ابني طلع كذا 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 كذا، وان كان ابني غلط هيبقى غلط في حظر تجول، و18 سنه و6 شهور ما يعرفش يعني حظر تجول. عشان انا عندي 36 سنه ما فهمتش يعني حظر التجوال غير لما نزلنا الميدان وشفنا اللي حصل واللي جاري. طب ما كان حاكموا، ما تحاكموا اللي قتلوا الشباب بقى. انا نزلت وشفت، ما كنتش بنزل، نزلت وشفت، وكنت زعلان على حسني مبارك لما كاتبين عليه شتيمه على وحاطينها على الزباله. بس لما شفت اهالي الشباب اللي ماتت والستات اللي، ونزلت ميدان التحرير ولقيت الستات بتصوت وتقول عايزه اولادي مش لاقيه اولادها، وانا من ضمن اللي جربت، يبقى اللي يتحاكم حسني مبارك وحبيب العدل، مش احنا. مش احنا ياخدوا ابني ويدوا له 5 سنين؟ لا. ما سالش في الشكوى الاولانيه، بعت له شكوى تاني، وكل جمعه بقى تنزل ميدان التحرير. جبت اللوحه بتاع النتيجه ديت، الورقه بتاع النتيجه اللي بنحط فيها المحطوطه فيها النتيجه دي، شلت منها النتيجه وكتبت عليها نطالب بالافراج عن المحتقلين في ثوره 25 يناير احمد جابر ومحمد امين، ورحت نازله بها ميدان التحرير. يوم 2/7 ده كان عنده في تخريج، يعني عنده دفعه في الدفاع الجوي بتتخرج في اسكندريه، ورحنا وقفنا قدام الوزاره من الساعه 8 الصبح. فقالوا لنا ان هو عنده فرقه بيخرجها من النهارده، عنده دفعه تخرج مش جاي لكم، ريحوا نفسكم. قلنا لهم لا احنا جايين، مش خد منكم شكوى. قلنا له خد منا شكوى بس ما عملناش حاجه. فات 15 يوم، هو 17 يوم كمان ما عملناش حاجه. يبقى قالوا لنا طب هو في اسكندريه ريحوا نفسكم. قلنا لهم هنقف نستنى، هيجي في الليل. قلنا لهم هيجي على بيته. قلنا لهم هنستنى، هنبات هنا، هنبات هنا، وهنجيب بوتاجاز صغير ونقعد ناكل ونعمل شاي وهنقعد لكم هنا. بس فراح جه من اسكندريه على السويس، كان عنده حاجه برضه في السويس، وجه من السويس داخل بالعربيه، راكب عربيه جيب ومعاه عربيه الحراسه، وهو في عربيه وعربيه الحراسه، ومعاه حرس في العربيه، ومعاه الفريق سامعنا. والحرس نزل لنا وقلنا له عاوزين نكلم سيادته برضه. طب ما كلمكم قلنا له برضه عاوزين نكلم سيادته، مش هنوع غير لما نكلم سيادته. كان معانا ام الراوي، كانت قاعده في ميدان التحرير على طول. بس دخلنا انا وام الراوي ابتداء من ال6 عشان نخش، مش هيقف يكلمنا بقى في الشارع. قال طب دخلوه جوه البوابه وهيقف يكلمكم. الحراسه كده
والبوابه الحديد كده، واحنا بقينا في النص. دخلنا احنا قدام العربيه عشان نوعلهم السكه، مع ان السواق دخل فينا، سواق عربيه الحراسه دخل فينا وعور نهى خالد في رجلها عشان نوعى لست المشير، واحنا ما رضيناش نوعى، احنا عايزين نكلم. فراح دخلنا جوه البوابه كده، وقفنا. قال كل واحده بقى تقول لي شكوتها بالراحه كده، وانا وكل واحده تحكي لي قصه ابنها. وقف المره دي، وقف معانا اكتر من ساعتين وسمعنا، وكنا كتير، كنا نعدي 700 واحده ست حكت له شكوتها وقالت له شكوتها. ومن ضمن الناس عطيته كشف فيه اكتر من 200 اسم من الواد الجديد، اسامي شباب، اللي واخد 15 سنه، واللي واخد 5 سنين، واللي واخد 3 سنين، واللي واخد 7 سنين. قلت له كل ده انا جايباهم في الزياره وانا رايحه. قال لي انا عايز اهاليهم، انت جايه تكلمي؟ قلت له انا ما اعرفش اهاليهم، ما عرفتش اوصل لتليفونات، وصلت لاساميهم. برضه الناس دي شوفوا قضاياها مع اولادنا. بس قال لي طيب يا حاجه دي ثوره وضحايا ولازم الثوره لازم يبقى لها ضحايا. قلت له يعني ما فيش غير اولادنا احنا، اولاد الناس الغلابه اللي تروح في ضحايا الثوره؟ والله العظيم يا ست المشير انا مريضه بالكبد وكذا كذا كذا. قال لي يا ستي ده انت شكتي لي وبعت لي شكاوي لحد عام، وبعت لك التحريات لحد البيت، اصبر. قعد الحرس يشدني ويقول له، يقول لي انت قلتي شكوتك اوعى بقى. قال له سيبها ما حدش يكلمها، الصراحه يعني ما حدش يكلمها. وهي بعد ما الناس دي كلها دي تشتكي لي، هي هتدي فرصه للستات اللي معاها تتكلم، وبعد الناس دي ما تقول شكوتها هي هتقعد هي والناس قدام الباب بالراحه زي ما بيقعدوا بالراحه، وهياخدوا بعدهم ويمشوا بالراحه، ما حدش له دعوه بيهم ولا حد يكلمهم. وعطى اوامر فعلا للظباط بكده، بس الظباط مش بتنفذ الاوامر، بتعمل حاجات لما هم بيزهقوا وبيتعبوا مننا بيعملوا حاجات. المهم اليوم دوت خلصوا كل الناس خلص شكوتها معاه واتكلمنا معاه، وراح الظابط وجد اخر النهار قال لي بصي، قال لي قومي روحي، العيشه هتدن وانت مش راضيه تقومي تروحي، والناس كلها مش راضيه تمشي معاها قاعده معاكي، قومي روحي واعملي حسابك ان قبل ما توصلي بيتك هيتقبض عليكي، او روحتي بيتك هناخدك من بيتك النهارده بالليل. قلت له ماله، عند اولادي واخواتي واهاليه مفيش مشاكل. طب ما انتوا خدتوا ابني، هتاخدوا عزم من خدتوا ابني؟ قال لي يعني ما انتش خايفه؟ قلت له خاف لا، هتاخدني تهمه ايه؟ اخدت ابني وعملت له تهمه وهو مالوش تهمه، هتعملوا ليه؟ مش هعزم اللي خدتوه. صوت لوحده ما ينفعش، انا وحديه ما حدش هيشوفني، ما حدش هيسمعني، مش هيغلبوا فيا، هيقبضوا عليا ويحبسوني، ما حدش هيشوفني ولا حد يدور عليا. لما يبقى معايا كتله ومعايا شله كبيره، مش معلش انا على حد علمي وعلى حد ما بعرف اتكلم بقول لك يعني، معلش انا مش متعلم عشان يعني افسر الكلام حلو، على حد اللي انا اعرفه ان انا لما يبقى معايا مجموعه ستات كبيره بتطلب على جوزها ولا بتطلب على ابنها، وصوتنا يوصل قدام المسؤولين ونروح للتلفزيون ونروح للصحافه ونروح لده ويشوفونا وكده ونتعرف، هيسمعونا وهيدوروا علينا ويسمعوا كلامنا ويشوفوا عيالنا فيها ايه، يعني حتى ما رضوش يريحوني. لما توصل بيا ان هم ادور على ابني وسط الميتين في المشرحه، وابني عندهم ويقولوا مش عندهم، يبقى انا انزل ولا ما انزلش؟ انزل ادور ولا ما ادورش؟ نزلت دورت، عرفت الظالم والمظلوم مين، عرفت ان الشعب كان مظلوم فعلا، وان الرئيس كان ظالم. رئيسنا اللي حاكمنا وبيحمينا واللي دافع عنا وحارب عنا هو برضو ظالمنا. مش ظالمنا ظلم اي كلام، ظالمنا ظلم كتير، ظلم كتير، ونهبنا وسرقنا، وفوق كده بقى غطت بالدم الشباب اللي اتقتلت دي. طب ما هو انا زي ما انا بدور على ابني كده، في ام ابنها ميت وكنت بروح ازور ابني واطلع اعيط، انا عرفت مكان ابني وطالعه من عنده وبعيط. امال اللي دفنت ابنها او الدفن ما شافتوش وما عندهاش غيره يصرف عليها ولا يجري عليها، تعمل ايه؟ هم اللي نزلونا. نزلنا ميدان التحرير واحتصمنا وقعدنا، واحنا محتصمين في ميدان التحرير رحت زياره لابني في الوادي الجديد، لقيت ابني مضروب ومتعور مذبوح كده، وبيغطيها، بيحاول يغطيها مني عشان ما اشوفهاش. فشديت التيشيرت وشديت الياقه بتاع الترنج الازرق اللي هو لابسه، كنت بشتري اللبس على حسابي واوديه، وربنا يعلم كنت بوفره من اكل ولادي وشربهم، واوفره واخد له هو اللبس، يطلبوا مني او يبعت لي الناس تطلع من الزياره تتصل تقول لي ابنك بيقول لك هاتي له كذا وكذا وكذا وانت جاي. استغرب اللبس اللي انا بجيبه بيروح فين؟ انا كل زياره بودي، كل 15 يوم اودي لبس واعمل زياره ب 1000 جنيه، وربنا عالم بينا الراجل شغال ازاي ومريض، وما بقاش اروح اتعالج ولا اروح للعلاج بتاعي وانا عندي فيروس في الكبد، ما بقاش اروح للعلاج بتاعي، وبقيت اوفر الفلوس امشي بها اروح لاحمد الزيارات، وامشي بها اروح في المظاهرات.
طلعت على المنصات كتير في ميدان التحرير واتكلمت، وناس كتيره قالت لي انا ما ينفعش الستات دي تقعد هنا. مش ابني بس، معايا امهات كتير وزوجات كتير وبيوت ناس كتير اتخربت، في اللي ما معاش غيرنا وفي اللي معاه بس مش مستغنيه عنه عشان مش ظالم مظلوم. انا طالبه العدل والرحمه، عايزه شباب 25 اللي طلعت عشان تمشي الظلمه ما تجيبش علينا ظلم. هما ما مشوش حسني مبارك، حسني مبارك ما يمشيش. حسني مبارك قاعد في شرم الشيخ وبيخلي المجلس العسكري يحاكم فينا وبيحاكمونا على ان احنا قلنا مش عايزين حسني مبارك. طلع بس نفسيته وحشه، وما زال نفسيته وحشه لحد امبارح. نفسيته وحشه ومأثر فيه اللي حصل معاه، والضرب اللي على جسمه، ظهره متعلم ضرب بطريقه ما اقولكش. انا الكرباج اللي كان بينضرب بيها على ظهره ويدوسوا فيهم بالجزم، كانوا بيربطوهم كده ويغموا لهم عينيهم ويلقحوهم على بطنهم على الارض وبظهرهم لفوق، ويطبوا برجليهم بالبياده بتاع الديش دي في ظهرهم وفي جسمه. والكرباج السوداني اللي بيضربوه دوت طالع على جسمه لحد مع العلامه، معلم لحد دلوقتي. لما احمد خرج من واتاخد كان سايب امه في البيت بتغسل لهم وتطبخ لهم وتساعدهم في الشغل وكل حاجه، وبتشيل معاهم زي الراجل برضه. يعني حتى لما بشيل معاهم زي الراجل بالظبط، بشتغل معاهم. بس في فرق لما سابني كده وجه لقاني ثورجيه. كلهم في البيت بيقولوا لي ثورجيه. يعني هو عمال يقول لي انت، انا عايزه افهم يعني. قلت له انت يعني خدانهم فيك انت، هو اللي عمل فيا كده. حتى هو قال لي اهدى بقى شويه واقعدي شويه عشان انت مريضه ارتاحي. قلت له ما بقعدش غير ما انا ما بتفوتيش مظاهره غير لما كنت تعبانه قوي، عشان لسه فيه امهات ما فرحش زي ما انا فرحت بعيالها. لسه في شباب مظلومه جوه السجون، في شباب زي انا متاكده 100% طالما ابني كان في ايدي واتاخد وقاعدين على العشاء وقمنا طلع ما جانيش وجربت المرض ده كله ده ولفيت عليه اللف ده كله ده وعندهم ويقولوا مش عندنا، انا متاكده ان شباب كتيره زي ابني كده محبوسه من غير تهمه ومش عامله حاجه وتحط لها سلاح وتحط لها حاجات وتحط لها دوده. هي الثوره ما خربتش مصر، هي الثوره هتعدل مصر ان شاء الله، بس هي على العمليه عايزه شويه وقت. يعني انا على حد فهمي مش هتتعدل كده من اول سنه، هتاخد لها سنتين 3 وهترجع مصر حلو. بس هناخد شويه كده في الظلم اللي احنا فيه ده والبهدله اللي احنا فيها دي، عشان عايزيننا ما نجوحش، عايزيننا نسكت برضو على الظلم. بس لما يلاقونا برضو مش ساكتين على الظلم ويلاقوا الناس بتقول صوتها وبتقول رايها وتطلع صوتها، مش هيستمر الظلم، هيخلص وهتبقى مصر حلوه. والثوره دي ثوره 25 يناير دي هتبقى ذكرى حلوه وفي تاريخ مصر.